تنجم تستعملها كي الملاوي، اما كي الملاوي الزبر. ثمانية تصاور ب 27 سنتيم نيك. اما ما فهمتش بيهم خرجوا غامقين ياسر التصاور. عليا باش تخلص الزبي 15 يورو ولا قد ايه؟ Hello motherfucker. فرج الزب تقول صومالي رب. ياك قال بيهم غامقين التصاور نتاعك يا اخي. صورتهم عند مصور، اي مصور. ايه ايه طبي في ال train. Donc لهنا قعدنا بين deux choix منايكين، يا اما ساعة غير ربع كاملة مرسكي في train، والا تخلص 7 يورو 24. حتى هكا ماكش ترتاح نفسانيا، راك باش تقعد تتقلب عليها في الليل. راهو ساعات تبدا راقد وتعمل هكا وحدك تحس زب دخل فيك. قاتلني كم ونشوف اثنين من نقتل زكم وقاتلني ما تحطوليش في زعك تحدي ثورة في زعكتها يا شيخ. حرام الزبي يزي الزبي من الضحك. تبرا نيك شد سوس وحطها في ترمتك. في ال level 1 الزبي كان ينيك في ال bouche ومن بعد Look at this dude. علي خنانه مرحبا بك. شنو هالاسامي علي؟ شنو مرة اخرى البزعه ومرة الخنانه شوية اخرى حط لي دم الحيض ولا الله اعلم. ما فهمتش بيزكم وجه بالوحدة هذه كي الزبي، المكياج يفعل زعما ولا هي كي الزبي ولا شنو؟ يكون وجه تقول يعطي شوية شفايف على انجلينا جوليا. انجلينا شفايفها تحسهم منفوخين. You better stop stop stop. ساعات تبدا تمغط لك في عنق. انا تحشير يا شباب. بجاه الرب لا، بجاه الرب. عجايب يا ناس عجايب. من الزبي هو؟ باي مريقلين. معناها كاسي ينحي معناها الكيل ما بين عينين كوين. يجي الكوين يعمل لها هكا ينحيها الكيل فهمني من بين عينيها. مش برشا. شوفوا لهني كوين. اوه يجينا اتصال هاتفي من عند صرم زيد apparemment. Oui صرم زيد تفضل خويا انت في المباشر معنا. اي بابا تعوجت بالله توجعت برشا. مش مشكل بابا تكبر وتنسى تكبر وتنسى عاد. كسر لي الزبي ذلني عليها الفال. مشيت كيما نياك مديت صرمي غادي ونلقاها مسكره اللي هو صار البارح. البارح رقدت زاده مع ماضي 3:30 ل4، قمت 9 باش نمشي نريق الفازة متاع الدار. واليوم كيف كيف، اليوم زاد لازمني نرقد بكري شوية باش نقوم نمشي نشوف الدار. نيك غدوه لما نيك نرقد الزبي ما عادش نقوم. ويجرب ميبون يكلم الزبي غدوه، ويجرب ميبون يكلم الزبي وانا نيك في دير رب وخميري. السبب نتاع ال embouteillage فما انسان كرهبته apparemment طاحت en panne. كي طاحت en panne ال autoroute فيه deux voies، هو في ال voie اللي على اليسار طايحة en panne كرهبته غادي. اش يعمل؟ حتى شيء، هذيك المشكلة ما عمل حتى شيء. لا هبط frein à main دز كرهبته على جنب شوية خلي العباد تتعدى، لا الزبي كرهبته حابسه راكب هو في زقمها ومجنبه مرت يستناو ما نعرفش في فك الكاميون اللي كركر ولا يستناو في رحمه ربي ولا يستناو في عصمهم الله اعلم. مهم فما مليون رقبة وراهم زبوبهم تكسروا في جره البهامه نتاعهم هذه. نيكلو امو ريت نيكلو زكم امو القحبه ما عباليش الزبي. اي صار مامك ضربت يدي في الحيط. نيكت يدي في الحيط ربك هذاك. بعد الزب من بعد تحلو، بعد كي تحطه في راس زبك تبدا تدور هكا باش هي حطيته في فمها كيما نقولوا قدمة الراس، حطيته في فمها، عملت هكا باش عبارة باش ترضع لي زبي ودخل préservatif في الزبي. درو شنو اللي صار لزكومة؟ شهقت، عملت هكا بلعت زكومة ال préservatif. جربت بصة الاسانسير ومعك شكون؟ ميو ولا الزب عادي، انا كي تحصلني بصة نيك بصة، ما كملتكمش عاد بحكاية الطفلة هي ترضى ودا حصلتني بصة، قلت لها باش نبص. Really nigga. الزب وزرت لي هكا، قلت لي باش نيك عضهولي، قلت له رد بالك تبص الزب. اخي نكتني بشحت على زعكتي، نكتني بشحت على زعكتي، طلعت البصة. تبكي يا زبي، اقسمت بالاله العظيم تاعك يعمل هكا، يوقف الزك ثنية يا زبي، مش مرة مش اثنين صارت، surtout مع وليد تلقاني راكش كبابيس راني بحدا وليد يا زبي يا ربك عمرك ريتها من الاخر دون انا وياه المقلوبين الوحيدين في البولو. شبيهم من نساء البولون يحبوا النيك يا رجال الزبي، تلقاها زبور تعمل هكا نيك في الراس لا يغزروا لها نياك. ريت هذا قدام زبونه ولا يا ولد ربي يحكي نبداو نشموه في زكم تبدا شيخه زبي. والله بيتزا نيك اقسم بالله ما نيك لك شيشه كنت جيب لي بيتزا تو. تعرف الجوع وصل زبي للرخص غير عادي تو صاحبي. يحرز مانيش في تونس ولا راني نمص فيكم تو. محسن الترمجي هكاك لقبك مشتق من ترمه ولا شنو؟ Delivery for Mr. Parr? ما مخي براسو هذا. اي تو باش نختارو go home، ها؟ تو باش نيكو نروح. جولي سايب زبي ما عادش حب المشاكل، خلينيك نروح نيك الجونتا نتاعي، نيك ندوش، فهمني؟ نحط فيلم هكا على جنب ونيك دير رب النوم ما عاد يحكي مع الزبي حتى كبول. يبدو انه c'est bon، معناها الوقت ال officiel ولا 50 دقيقة تويكا. شو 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 كعبة fight نيك يا زبي. والله عاركة حوم بالفرش كلها بالكفوف بالمشطة بالزبي. انظر يا زبي ما يموتوش العباد، توا مات مونتو يزبر نيك بالكف بالساطور بالعصير زبي ضلالية نيك ما تفهم حتى الزب يا رسول الله. ترى ان حتى العطر حرم على المرأة عندما يكون الجو ساخنا وتكون المرأة محجبة والعرق يتقاطر منها والرائحة تكون يعني فهذه حكمة الله في خلقه كي تشاهدون معي. ويا أيتها العمامة القحبة ما أنت فاعلة، الزمي مكانك وإلا نكحتك نكحا لم ينكح من قبل به أحد من العمامات. الله.